لكن ما قاله وليد الركراكي حقيقة يزينا من النفاق العربي. حقيقة الاحتفالات في الجزائر بانسحاب المغرب منقطع النظير. قاتل البنات قاتل البنات مروكي حيوان، قاتل البنات قاتل البنات مروكي حيوان، قاتل البنات. احتفالات الشعب الجزائري بخروج المنتخب المغربي. أنا في عنابة، مدينة عنابة. أفراح كبيرة. أهلا بكم من جديد مشاهدينا الكرام. فتحي، خروج المغرب بالأمس رابع العالم، تمنينا استمرارها وكتابة التاريخ واستمرارها بعد نسخة كأس العالم وكتابة التاريخ. خرجت بالأمس المغرب وهي كانت آخر من حمل لواء العرب في بطولة كأس أفريقيا. مع الأسف لكل جواد كبوة، ومع الأسف الكبوة هذه كانت حزينة جدا، والكبوة هذه الحقيقة خلقت فينا شعور صعب تفسيره، لأنه لو بالنسبة لمنتخب مصر أو تونس أو الجزائر أقل نسبة، لأن الجزائر كنا مرشحين، أو موريتانيا اللي يخرج من الباب الكبير. بالنسبة لنا احنا المنتخب المغربي أقل ما يمكن، كما قال المدرب نتاعو قبل ما يمشي الكاس افريقيا، أقل ما يمكن أنه في المربع الذهبي، والطريق كان مفتوح. لكن المغرب حقيقة أكثر حسرة حصلتني من خروج المنتخبات العربية من خروج المنتخب المغربي. يعني متألم على خروج المغرب أكثر من تألمك على خروج تونس؟ لأنه منتخب تونس كما قلت لك صندوق عجب ينجم يخرج لك الباهي والخايب، ولكن بالطبيعة تألمت على تونس، ولكن خروج المغرب ألمني أكثر لسبب وأنه ما نجم مصدقينه. تفسيري عندي تفسير بكل صراحة، عندي تفسير. لماذا كان المنتخب المغربي رابع عالمي؟ لماذا المنتخب المغربي تألق في كأس العالم بشكل كبير؟ لأنه ما كانش في وضعية المرشح، كان في وضعية الفريق اللي شالنجر نقوله، اللي ماهوش مرشح، اللي يدافع أكثر، ماهوش في الوضعية. الآن في كأس أفريقيا الوضعية متاع المنتخب المغربي وأنه مرشح، وأنه الآخرين يتحداوه. بطبيعة الحال كل فريق يلعب ضد الفريق المغربي، وهذه للأمانة حقيقة نقولها، وأنه كي يربح الفريق المغربي يربح الفريق الرابع. بس هذا كلام خطير، هذا كلام خطير. يعني المنتخب المغربي ما يتحمل الضغوط؟ بالطبيعة ما تحملش. لا، أولا التركيز كان ناقص، ثانيا ربما إفراط في الثقة، لأنه العوامل هذه كلها والإفراط في الثقة ونقص التركيز. عندي صورة لها، هي ضربة جزاء أشرف حكيمي سجل أهداف تاريخية في كأس أفريقيا من مخالفات من بعد 23 و24 متر، يحطها في الزاوية 90. أشرف حكيمي ضربة جزاء سجلها وعينيه مغمضة. أشرف حكيمي أراد أن يبدع، أن يحط الكرة في الزاوية 90. يعني تحمل خروج المغرب في واحد من عناصر الخروج، واحد من. طيب هذا موجود يعني طبعا. بالاخير هو حاول. الملاحظه الان اللي بالنسبه لي انا اهم من خروج الفريق المغربي، لانه الفريق المغربي. طيب قبل تروح الملاحظه خلينا نعقب على الكلام ويعقبون، لان انت سرسلت في امور كثيره. خروج المغرب انا عندي تفسير ثاني وعندي تعليق على تسديده اشرف حكيمي. التفسير الاول مش متفق قوي مع فتحي في قصه ان هو الفارق ما بين كاس العالم وقوه المباريات ما يتحمل الضغوط. مش متفق معاه في ديت، لان انا عندي تفسير ثاني اعتقد انه اثر بشكل كبير على تركيز وليد الركراكي تحديدا. وليد الركراكي فتح على نفسه جبهات كتير اثناء البطوله، نفس العتب اللي عتبته انا على جمال بالماضي قبل البطوله والجبهات وخناقاته مع اللعيبه والصحفيين وبتاع. وليد الركراكي فتح على نفسه جبهات اثناء البطوله، مشكلته مع مبيمبا اللاعب الكونغولي، مشكلته رده على الكلام اللي كان بيجي
من بايرن ميونخ. بعد كده لما طلع تصريحات قال انا يعني فيما معناه ان انا مش مركز قوي وما تفرقش معايا نتائج المنتخبات العربيه. يدافع عن المنتخب ولا جميل جميل، بس يعني مش وقته. انا دلوقتي مركز مع فريقي، لا هتكلم عن عرب ولا زعلان من خروج العرب او مش زعلان، مش هتكلم عن بايرن ميونخ عايز اللاعب مش عايز اللاعب، مش هدخل نفسي في المتاهات دي. مشكلتي مع اللاعب، انا اقصد ان هو ايه، تركيزه قل شويه، بقى بيطلع في المؤتمرات الصحفيه عشان يبرر. جميل، عشان يبرر. بعطيك حق الرد بعد ما نتابع مع مشاهدينا الكرام ماذا قال وليد الركراكي. ابخي على لا كيسيون ديال المسار تقسات ولا ما تقساتش عليه باللغه ديالي ما نعرف نقدر نقولها بحال ما غاديش نقول باش العربيه ديالي ما تزلقش تقولوا مي سي با سي با جو با فيني ميرسي اوكي سي با كيك شوز كي مانتيريس. اي واحد عنده لو chemin ديالو. Bien sûr, on était déçus pour eux parce que كيبقاو خوتنا. On était aussi content pour le Congo. Moi, je regarde le Maroc. ما عندناش ديك الدرابو غنقولوا حنا لاعبين على العرب ولا على حنا لاعبين على المغرب بحال ديما اللي كنقول. On est dans une compétition africaine. وقلتها قبل justement par rapport à ma suspension, je veux pas qu'il y ait de clivage encore des équipes maghrébines, arabes ou là. La réalité, li kaina, c'est que bien sûr que c'est compliqué pour les équipes d'Afrique du Nord. لك التعليق. ده اللي بقوله، هو فرع نفسه، دخل نفسه في حوارات ملوش يعني ايه، هتقلل من تركيزه، لانه اضطر بعدها يطلع يدافع ويبرر ويشرح. بعد كمان المؤتمر ده ابتدى يشرح هو كان يقصد ايه. يعني اقصد ان هو من الممكن تكون دي عوامل تقليل التركيز. تتكلم عن المدير الفني، المدرب. فاضل بس الجزئيه بتاعت اشرف حكيمي. لا، اشرف حكيمي مش مرشح اول دايما لتسديد ضربات الجزاء. انطونيو كونتي مدربه في الانتر قال لك ده لو كان اخر لاعب في العالم كل لاعيبتي ماتوا وما فضلش غير اشرف حكيمي مش هخليه يسدد ضربات الجزاء. بس انا شفنا تسديدات من خارج المنطقه ويسجل يعني فيها. يعني مش هو زي ما فتحي ما قال ان هو دايما الخيار الافضل في طيب لا مش الخيار الافضل. نعم عبد الكريم. يعني استمرار خيبات الامل في افريقيا مؤلم حقيقه يعني. وكل ما نضع املنا في منتخب ونقول بان هذا المنتخب هو الذي سيمثل العرب بالشكل الافضل والامثل، نصدم في النهايه بخروج غريب. الان عقب اللي يعني قاله وليد الركراكي، لا اعلم اذا كان يعني نتكلم نحن عن المغرب، نحن نتكلم عن المغرب كمنتخب عربي هو كيفه، لان هذا الكلام مو اول مره يقوله. هذا الكلام قاله في كأس العالم في قطر، وعندما سئل عن ان او قيل ان المنتخب المغربي يمثل العرب قال نحن هنا نمثل المغرب ونمثل افريقيا، وهو مصر على هو عنده رأي في هذا الموضوع. ولا حقيقة لا اعلم ما هي الحساسية